السلام عليكم، مرحبا بكم مع فيديو جديد. كنتمنى راه فيديو ديالي يبقاكم في احسن الاحوال. نتوما كتشوفوا فيديو ديال اليوم هنشارك معكم عشيه من نهاري. غادي نشاركها معكم بجميع التفاصيل ديالها، بكل حاجه درتها فيها. ان شاء الله يا ربي يعجبكم الفيديو. لا كانوا كيعجبكم بحال هاد الفيديوهات علاش لا قولوها لي في التعاليق، وغادي نبقى نشاركهم معكم ان شاء الله من هنا لقدام. المهم هنايا العشيه ديالي، اول حاجه باش بديت، المهم راح ساعه العشيه يعني مع شي 4 ولا 5 بحال هكاك عاد نط. اول حاجه بغيت ندير ملوي مخمار اولا ملوي خامر. بما انه ما كيكونش ميدم بزاف وداكشي، تشهيتو وبغيت نديرو. غادي نشارك معكم المقادير ديالو. هنا درت رابعه ديال الفورس مع رابعه ديال الفينو، قد الفورس قد الفينو، ودرت مع خماره وحده، درت المليحه، وكنديروا الخميره معجونه ديال الدار. وممكن انكم تنسموا بالفاني بالنسبه للناس اللي كيعجبهم الفاني، ممكن تنسموا بالفاني. انا هنا ما درتوش. وكندير مع معلقه ديال الخل على وديت هذيك الخماره باش كتفاعل وكيجي ديال هذا المسمن ديالنا اولا المخمار ديالنا زوين هشيش من الداخل. صافي هنايا غادي نعجنها مزيان. كيف ما شفتوا راني قلبتها لقيتها مازال كتقطع العجينه، عاودت حتى شويه الماء وخليتها كتسدلك حتى ولات لي على هذا القوام ديال انها ما كتقطعش، يعني كتجبد وما كتقطعش، يعني دلكات مزيان. غادي نخليها ترتاح واحد شويه وغادي نجبد هنا هاد القراعي ديال العطريه. كنت خويتهم كاملين وكان خاصهم يتوصلوا. مهم غادي نغسلهم غير على ما يرتاح هذا المخمار ديالنا، وغادي نكملوا معكم ان شاء الله. المهم بغيت نبدل شويه من الفيديوهات اللي كندير ديما، غير الوصفات، فيديو كتكون فيه غير وصفه. ما عرفتش انا اش من نوع ديال الفيديوهات غادي يعجبوكم، واش غير وصفه بوحده اولا وصفه مع روتين مع شقه مع داكشي اللي كندير في نهاري. المهم اي نوع ديال الفيديوهات كيعجبكم قولوه ليا، وان شاء الله غادي نحاول نديرو معاكم على حساب داكشي اللي كيعجبكم نتوما. المهم انايا هاد النوع ديال الفيديوهات الصراحه ما مالفاش كنديرو عاده، جديد عليا. الا غادي تقبلوه مني غير تقبلوه كيف ما جاكم. كنتمنى يا ربي يعجبكم ونكونوا بدلنا شويه من الفيديوهات اللي مالفه كندير عاده. المهم هنايا غادي نغسلهم كاملين وغادي نخليهم تما هيك كيقطروا يعني على ما ينشفوا، وغادي نرجع للملوي ديالي. وهنايا رجعت الملوي ديالي. المهم ما خليتوش بزاف ديال الوقت غير على ما يرتاح باش يجيني ساهل في الطلاق ديالو.
ولما كملت هذوك القراعي صافي هما اللي درت، يعني ما درتش شي حاجه. صافي هنا غادي ناخذ العجينه، غادي نقسمها انا على 4 الكرات، ممكن تقسموها غير على 2 الا عندكم بوطاجي كبير بزاف. انا عندي هاد ليسباس اللي كتشوفوا هو فاش كنخدم، يعني ما عنديش هذا بوطاجي كبير باش غادي ناخذ عجينه كبيره. انايا هنايا قسمتو على 4، وكل وحده غادي نخرج منها 2. ممكن تخرجوا منها 4 الا بغيتوهم صغيورين بزاف، ممكن تخرجوا 4. المهم القياس كيبقى على حسب اختيار ديالكم. غادي ناخذ هنا اول وحده غادي نطلقها بالزيت. واخا غادي نطلقها بالزيت واخا غادي نورقها بالزبده والزيت. فاش غادي نقرصها بالفينو، وفي الطياب ديالها ما جاش مره بانها زعما راها طايبه بالزيت ولا غادي ناشف وجا غزال غزال غزال. يعني بالنسبه للناس اللي ما عندهمش معده بزاف هذا احسن اختيار. صافي هنايا طلقتها كامله، ممكن نطلقوا اكثر من هكاك يعني تبان الرخامه، لان قلت لكم هذا هو ليسباس اللي كاين. صافي هنايا من بعد ما طلقتها دهنتها بالزبده والزيت اللي درت فيهم نص خماره، غادي تكونوا شفتوني. المهم ديك الجبانيه اللي فيها الزبده والزيت درت فيها نص خماره، والجبانيه اللي فيها الفينو حتى هي درت فيها نص خماره الاخر. المهم خماره قسمتها بيناتهم، والعجينه دهنتها بالزبده والزيت ورشيتها بالفينو، وغادي نطويها هكاك على 2 غير ماشي بحال المسمنه غادي نديرو وحده فوق وحده، غادي نخليوها هكاك يعني طرف على حدا طرف. صافي وغادي نبدا نلوي، واللويات يكونوا خفاف كيف كتشوفوا راها باينه راها مرقه، غادي كيبانوا لكم هذوك الدواور بحال هكاك، يعني كتجي باين داك التراق ديالها في الخدمه ديالها. صافي هنايا غادي نقسمها، انا قلت لكم غير على 2، ممكن تقسموها على 4، ممكن اصلا هاد العجينه كامله تقسموها غير على 2 على حساب يعني فين غادي تخدموا. صافي هنايا من بعد ما كنلويها قلت لكم ما تزيروش اللويه ديالكم، خليوها هكاك مرخوفه باش كيجيكم مرق من الداخل وكيبانوا هذوك الطويات ديالو. كناخذ هنا كل وحده كنقادها هكا في الجناب وكنجمعها على شكل ملويه وكنخليهم كيرتاحوا حتى كي غادي ملي غادي نساليهم كاملين غادي نغطيهم هكا بالسلوفان وغادي نخليهم واحد شويه على ما كيرتاحوا. كنبدا باول وحده حطيت هي اللي كنبدا بها يعني تقراص، كنقرصها بالفينو. انا اول وحده كانت عادي من هنا ماشي من هي المهم كنبدا كنقرصها بالفينو كيف كتشوفوا راني كنحاول ما نخليهاش غليظه بزاف وما نرققهاش يعني بزاف باش هذوك الطويات يعني غادي يغبروا. صافي كيف كتشوفوا هذاك هو السمك ديالها. هنايا كانت المقله ديجا سخنات ليا وغادي نحط فيها هذوك المليويات ديالنا. عندي المقله كبيره يعني كتهز حتى الربعه، راه غادي نحط 4 يعني ممكن 2 طيبات وكتسالي صافي في مره، لان ما كياخذش بزاف الوقت وفي نفس الوقت كيحط لك تبصيل يعني ديال الحطه باين، وما كياخذش بزاف الوقت في الخدمه ديالو، ساهل يعني سواء في الخدمه سواء في اللويان ديالو في كلشي. المهم هنايا غير كيف كنحط المسمنه كتشد راسها واحد شويه الملويه صافي وكنقلبها. صافي كنبقى هكاك حتى كنبقى نقلبهم حتى كيطيبوا. كيف ما كتشوفوا قلت لكم راه المقله عندي كتهز 4 يعني لما كيبداو يطيبوا زدت هنايا الرابعه. كيبقاو كاملين نفس الطريقه وبطبيعه الحال كندورهم لان العافيه كتكون غير الوسط، راكم عارفين هاد المقالي الكبار. هنايا طابوا الاولين ودرت الثانيين غادي نشاركهم معكم ملي غادي. كيف كتشوفوا راه كيجي منفوخ يعني كيجي اصلا كيبان من برا راه بحال البطبوط، ولكن ملي كتقطعوه كتلقاوه مرق ملوي وناشف. وان شاء الله غير جربوا ما غاديش تندموا عليه، غادي يعجبكم. وقلت لكم راه كيحط يعني واخا المقادير قلال واخا ما فيش الخدمه بزاف وداكشي، راه المهم انه كيبان راه كتبان هذيك الحطه ديالو. هنايا غادي خرج لي 8 لان كنت درت 4 الكرات وكل وحده خرجت منها 2. المهم 8 المليويات خامرين. غادي نوريكم كيفاش كيجي من الداخل وكيفاش يعني ديك التراق ديالو. مهم
انا غادي نوريه لكم، وكنتمنى انه يعجبكم. اللي ما عمرها دارته ان شاء الله هذه فرصه انها ديروا. راه كنقول لك زعما راه غادي يجي زوين. ولا كان عندك مع مذاق الفاني ديريه في العجينه باش كيجي بنين اكثر. هو راه كيجي زوين. وبالنسبه حتى الناس كي قلت لكم اللي ما عندهمش مع ليدام، ما عندهمش مع مسمن على وديت ليدام، هذا احسن اختيار. كيف كتشوفوا دوك التوريقات ديالو راه كيجيو باينين. انا حيت سخون ما قديتش نبقى نحل فيه بزاف. كنتمنى هاد الوصفه تعجبكم. وتجاوبوني الا كنتو ديجا كديروه ولا ما عمركم درتوه. ولا درتوه وعجبكم خليوها لي في التعاليق. صافي هنايا غادي ندوز. من بعد ما درنا الكوتي غادي ندوز بطبيعه الحال على وديت العشاء باش نطيبوا العشاء. هنا القراعي كانوا نشفوا قاديت فيهم العطريه ومسحتهم وكل شيء ورديتهم بلاصتهم كيف كتشوفوا. وريتكم غير الشكل ديالهم من بعد ما قاديتهم ومسحت حتى داك الحيط اللي وراهم. وغادي ندير واحد العشيوه خفيفه بالزربه لانني كنت عيانه. غادي ناخذ غير مقيله ندير فيها شويه د الزيت. طحنت مطيشه مع الثومه. ديروا ربيع. درت هنايا في العطريه ملحه، بزار، خرقوم، تحميره وسكينجبير وهذا ومطيشه ديال الحك. درت معلقه صغيره. من بعد ما تشحروا مزيان وتعسلوا، هنا كان ديجا عندي كفته ديال الحوت في الفريغو، جبتها غير طلقات صافي ودرتها هكا كويرات. ودرت غير لاصوص بكويرات ديال الحوت صافي، يعني حوت كواري بلاصوص، ما درت معها لا خضره لا حتى شي حاجه. غادي نخليه هنايا كيطيب. غادي نديرو في الراس الاخر. وغادي نجيب المقله ديالي الخاصه عندي بالقليان فيما كان شي حاجه ديال القليان كنديرو فيها. غادي نقلي فيها شويه ديال البطاطا. وغادي ندير شلاضه. يعني هذا هو العشاء. دغيا وجد. واخا تقولوا لي القليان مع الليل ما زوينش، ولكن كيعجبني الحوت كواري مع القليان. هذه كانت هي العشيوه ديالنا خفيفه بالزربه. المهم دغيا وجدات لان الحوت ديجا كان عندي في الفريغو، يعني ما احتاجتش مني شي مجهود. صافي هنايا من بعد ما قليت بطاطا في هاد الوقيته اللي البطاطا كانت كتقلى، انا كنت طفيت على الحوت ديالي وكنت كنصاوب حدايا شلاضه. غادي نشاركها معكم. غادي نشارك معكم الطبيله الاخيره. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم. الا عجبكم كي قلت لكم هاد النوع ديال الفيديوهات ما تنسوش خليوها لي في التعاليق. وكنتمنى حتى الوصفات اللي شاركت معكم اليوم ينالوا الاعجاب ديالكم. اللي محيره في العشاء ممكن نكون عطيتها شي فكره في العشاء، واللي حيره في الكوتي كذلك ومثال. كنتمنى انكم تجربوا داك الملوي خامر كيجي غزال. وهذه هي الطبيله ديال العشاء. كنتمنى يا ربي يعجبكم لا فيديو. اللهم عديما نعمه وحفظه من الزوال يا رب. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. مع السلامه.